الوداد كان عليهم انه يفوزوا. حنا الحمد لله حنا خدمنا، ركزنا مليح لهذه المباراة. الحمد لله على هذا الفوز اللي ما كان سهل. نهديوه للجمهور تاعنا اللي كان غايب، ونشكرهم بزاف. الحمد لله. الجماهير كتسال يسري واش يسري غيبقى مع الفريق ولا لا، شنو توعدوا؟ والله ما نكذبش عليك، هذا الشيء غيبقى بين الاداره. يسري مرتاح في الرجاء؟ Bien sûr. يسري، الديربي بدون جمهور كيفاش جا؟ ما خص الطعم هذاك ديال الجمهور اللي افتقدناه ما عندنا شحال. ان شاء الله غيكونوا في المباريات الجايه ان شاء الله. يسري، مقابله ديال العام، الموسم هذا يسري بالارقام ديالو كبيره بزاف، واليوم ما كاينش décisif في هذا الماتش. شنو كيشكل لك الديربي؟ ذاك الموسم ماركيتي واحد اللاعب passe décisive. الديربي غيكون عنده طعم خاص، bien sûr غتفرح كي تماركي ولا غدير كيما قلت passe décisive. الحمد لله، نشكر الله اللي وفقنا اليوم وفزنا بهذه المباراه.